الله كريم هوا وعيون حبيبي هوا ريبوش راضيين وحليبي روح روحي وويني روحي يا فرحتي قلبي قولوا لي قلبه فين. الو السلام عليكم. الو السلام عليكم. مقيدش حبيب قلبي انت. سي طيب. مقيدش بكا ما تاكد. شوف سي طيب، انا راني متغشش بزاف على بالك. علاش كاين؟ راني متغشش مع هذوك les juges تاع الطليان. راك تقول les juges خليهم يخدموا اسيدي. كيف يخدموا؟ هذا راهم يدخلوا في رواحتهم في les affaires تاع الفساد تاع الجزائر. خليهم يدبروا لسانهم ياك خوضها توجيد. علاش داروا لكم انتوما؟ فاش دخلوا رواحهم؟ دخلوا رواحتهم في l'affaire تاع شكيب خليل. ايوا. ودخلوا رواحتهم في les affaires تاع الفساد. حبايب قلبي انتو، شنو نقول لك حاجة، وانتوما كون ما يدخلوش رواحهم، انتوما ما غاديش تدخلوا رواحكم، il vaut mieux خليهم هما يدخلوا رواحهم بالك يقضبوا داك السراق. طريق ليبرتي ولا طاسيلي، روما وماليزيا ونعيشوا في الطليان. الو نسيم موح. ça va؟ ça va وانت اخو؟ قول لي اخويا. هذه العيد وكاع والحد والله ما راه غاية. كيفاش؟ مانيش غاية العيد وكاع. العيد. قول لي ما تعرفش واحد معيطش؟ si نعرف علاه. ايه باش يسلف لنا المجمر تاعهم. السلام عليكم. حتى الشيخ تما حنا نخلوا الايادي الاجنبية تتدخل في les affaires تاع الفساد، وحنا واش نديروا؟ هذه ماشي الايادي الاجنبية، هذه الارجل الاجنبية. تما انتوما الدودان ايادي اجنبية، Air Algérie ايادي اجنبية، الكرواسو ايادي اجنبية، كسره ما كاش ايادي اجنبية. هبلتونا الشيخ. الو سي طيب. oui انت سي طيب راك sûr؟ انا صابر وراضي على ناسيني وروحي فيه، صابر وراضي على ناسيني وروحي فيه. شوف الشيخ، شوف سي طيب، لو كان يخلونا هكذا نفتحوا تحقيق اخر، فهمت؟ شكيب خليل راه فيه 15 من اللي دراهم لازم تفتحوا تحقيق، واحد يدي كاروس لا direct يومين دخلوا الحبس. يا خويا هذاك الشيء ما عنده ما دخلك فيه، فهمت؟ تحوس على سي طيب. نعم. انا هو سي طيب. بركة ما تسمسخر بيا، السي طيب ما يغنيش هكذايا. انا توحشت قسما بالله نعيط لها، انا توحشت قسما بالله نعيط لها بال inconnu، نعيط لها بال inconnu dièse 31 dièse و dièse 31 dièse و dièse 31 dièse. inconnu. الو مختار، راني فايقت لك بركة ما تمسخر بيا. الو مختار. والله ما مختار، قسما بالله ما مختار، والله ما انا، ماشي انا، والله ما انا كي غلطه، ماشي انا مختار اللي كتحوس يعني، ماشي انا. شوف غادي نعطيك حاجة باش تعاونوا شكيب خليل وتعاونوا ما يدخلوش روحكم فيهم هذه الايدي اجنبية. روح شوف. الله كريم هوا ولا عين. شوف الو. عيون حبيبي هوا. شكون طيب هذا حبيب قلبي انت؟ شكون طيب؟ واش من سبة، واش من سبة، واش من سبة كاع يكرهونا، سبة باينة، سبة باينة، سبة باينة هي الحكومة. دونا ولا؟ هيا sérieux. شحال ساعة؟ 9 قل 9. Bon l'équipe هيا شوية sérieux. OK. Bon compromis في la page Facebook تاعنا عندنا des questions تاع les internautes. Oui. La première question لمحمد خساني. C'est واش معناتها كلمة بقصاص؟ الكلمة هذه اللي راك شايع بها في ال personnage تاعك. عودة شايع بها بقصاص. بقصاص تنقال بزاف في واحد كلمة جديدة خرجوها كما يقول لك ال génération جديدة خرجتها، هي انا سموني بقصاص، يقولها زعما بقصاص c'est-à-dire تناسين شغل ما نحلبش كما يقولوا في الجزائر. هنا في الجزائر نقولوا ما نحلبش، وفي وهران يقولوا بقصاص، c'est-à-dire بقصاص جاية من كلمة قصة، قصة يقصص يعني يعني بقصاص يعني ما تسمعش، يعني ما على بالها بتا واحد ولا ما على بالها بتا واحد، انا سموني بقصاص، زعما مقصص روحه، عاطي كما عزة نفس. Exact هذا هو عزة نفس بقصاص. حنا نقولوا ما نحلبش في الجزائر، هنا يقولوا ما نحلبش، وهنا نقولوا بقصاص. ايوا OK. La deuxième question c'est pour نسيم حدوش. Bon ال personnage تاع مقيدش. L'inspiration تاعك مين جبتو هذا ال personnage؟ ما مخيبش. لا مريدش. كاين واحد الانسان عزيز عليا بزاف، c'est عيشوبه رحيم. رحيم اللي كان يدير في الجزائر. في الجزائر نايس صاحبي. من تما جاني l'accent هذا. وحنايا في عام 70 كنا جايزين وجاونا عباد ما عرفناش كيفاه. هذاك الوقت مقيدش، كلمة مقيدش. الشيخ وسماني. الشيخ وسماني. وانا كلمة هو مسمي كاع العائلة تاع الوي. وكلمه مقيدش عند بنت اختي تخاف من باش يرقدوها، يقول لها جا مقيدش جا مقيدش، كلمة مقيدش تخوفها رقد. في التلفزيون قالت لهم يا مقيدش، حسبت زعما على الغول. هذه. Ok, la prochaine question, la troisième. ال personnage اللي نقدروا نقولوا numéro 1 في الالوي اللي هو فاتحة تاع الحمري. فاتحة تاع الحمري، est-ce que هذا ال personnage existe ولا ما existeش؟ هذه la question راهي fréquente بزاف في la page تاعنا فيسبوك. Voilà la réponse تاعك موح. Même انا سقساوني بزاف اخويا عماد على فاتحة تاع الحمري، est-ce que t'existe، est-ce que ما t'existeش. هي الحمري existe، فاتحة ما t'existeش. حنا نهار اللي بدينا جات une improvisation، الو السلام عليكم، فاتحة الحمري. طب لصقت فاتحة الحمري، عجبتنا الكلمه، جا المام الحمري quartier populaire في وهران، شغل راك فاهم، انا كجدودي من الحمري وكاع، alors نحيو ناس. الناس الحمري bien sûr. فاتحة الحمري جات هي ما هي صدر ما t'existeش. و la voix تاعها كان واحد كما يقول لك musicien في وهران اللي هو صحراوي، كمال صحراوي، يلعب synthé، هو جاي musicien en même temps humoriste، يقتل بالضحك. نلعب انا وياه، نريحوا هكا في قهوة ولا يعطيني هاد la voix، ديتها من عنده. صادر فاتحة الحمري ما t'existeش، شو la voix ديتها من عند واحد صاحبي اللي هو كمال صحراوي وانا زدت طورتها. Ok، la quatrième question صاحبي ليكم للزوج، نسيم وموح. Bon، ليا ثاني هذه question، mais انتم راح تrépondو. Est-ce que الحكومة ما يقول لكم والو من تهضروا، من تcritiquو ouvertement هكذا؟ با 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 زعما. حبيت دينا ثاني. Non، شوف صاحبي، احنا كي نعبروا على حاجة ولا نعبروا عليها شغل قلبنا صافي، شايف، ماشي زعما ماشي نغشوا ولا، mais برا انا واش نشوف ال respect صاحبي des gens. خلينا دوك الحكومه، راني معاك، mais رانا نشوفوا le respect parce que انا نعبر على حاجة نخدموها من قلبنا وشحال عفايس اللي نشوفوهم. كاين par exemple حنا الدوله، c'est-à-dire حنا نضحكوا، حنا قلتها لهم mille fois انايا، c'est-à-dire soit في les shows تاعنا ولا انا في الوي ولا ومع المخرج تاعنا، احنا تفاهمنا قبل ما نلعبوا، احنا نضحكوا باش تتسقد بلادنا، ما نضحكوش على بلادنا. Exactement. C'est-à-dire باش يشوفونا الناس، c'est-à-dire باش نضحكوا باش من بعد الناس الغرب ولا يشوفوا الجزائر باحسن صوره. احنا على بالنا بلي قادر هضرتنا شو ولا كاين des messages نقدروا نوصلوهم بالضحك باش ما يزوش تقال على الشعب، يشوفوا روحهم بالضحك. ولكن احنا اللي يسرق ولا اللي ينهب في بلادنا ولا اللي خسر بلادنا، كما يقول لك واجب علينا نقولوا له بلي يا سي محمد راك تخسر. احنا ما نبغوش على بلادنا، بلادنا احنا عزيزه علينا. ولكن par exemple حنا par exemple نهضروا على الناس، كما par exemple نهضروا على في الحكومه، نهضروا par exemple حنا معنا سلال، toujours تشوفوه سلال، مع احتراماتنا، c'est-à-dire نهضروا سلال نحطوه كما يقول لك باش تشوفه الناس بطريقة مليحة الناس. Caricature. Caricature. الناس كاين ناس تولي تحب سلال، تولي تحب بالاخر شغل نردوه sympa، ردوه انسان simple وكاع بصوالح كما يقول لك يتجاوب مع الناس، يهضر مع الناس، يضحك les blagues تاوعه، c'est-à-dire حنا وما نجرحوا حتى واحد. باش نمروا message politique. هذه هي، وحنا اللي نعطوا راينا، حنا ما نقول لك بالك، كما يقول لك بالك رانا غالطين، mais نمدوا راينا. Voilà. هذه هي. Ok. La cinquième question, parce que عندنا six questions اليوم. La cinquième question, تاني les internautes قال لك علاش vous invitez pas les comédiens اللي صحابنا هما، par exemple كمال عبدات ولا نبيل عسلي ولا محمد بونوغاز ولا ممثلين صحابنا، علاش ما نinvitوهمش ويجوا عندنا في الوي؟ Pourquoi pas؟ C'est une proposition. Et donc voilà. الشيخ هادو صحابنا، c'est des intimes، صحابنا intimes. حنا كل يوم معاهم. نخرجوا درك من ال tournage نتلاقوا معاهم، c'est-à-dire حنا عايشين في رحبه. ولكن في ال concept تاعنا، c'est-à-dire غدوه تشوف نبيل مع كمال في concept واحد اخر، بصح حنا toujours ensemble، toujours في رحبه، عماد مع بونوغاس في concept واحد اخر، mais حنا toujours شغل هذا ال concept نهار اللي خدمناه هو كما يقول لك un duo بيني وبين نسيم ولا بين كوميدي واحد اخر، بصح حنا le plaisir تاعنا لو كان يparticiper معنا. Oui، تكون idée شابه des invités معانا. نبيل ولا كمال ولا بونوغاز ولا موح بن داود، كاع مرحبا بهم معنا، يكونوا des invités معنا. وانتم ثاني كما يقول لك اللي يبغي نبيل يشوفه، اللي يبغي كمال يشوفه، اللي يبغي محب يشوفه. Avec plaisir. مرحبا بهم، حنا نحلوا البيبان مفتوح تاع الوي. ما مع عتيقه تبغي تجي مرحبا بها. مرحبا بها عتيقه طوبة اللي نحيوها. نحيوها بالمناسبه. Donc voilà la réponse تاعكم سما même انا pour moi c'est une très très bonne idée، donc ان شاء الله، ان شاء الله في les derniers numéros نديرهم comme bonus، ان شاء الله on va inviter ان شاء الله كاع صحابنا. عمر كيفاه الشيخ؟ التم لي السني حاير، زيد شو ال sixième زيد. Bon، la sixième question، c'est une question personnelle pour محمد خساني. ما السلام عليكم. ناسم تقدر تروح، non، ريح ريح. قال لك c'est une question هذه ثاني posaوها بزاف la question، est-ce que محمد خساني متزوج؟ ما عرفتنيش. يا يما. ما انا ما عرضنيش. كنت متزوج في باكستان مع باكستانيه، من بعد دات لي ولادي. سمعت بها. كان عندي اربع اولاد وزوج شيرات، داتهم لي وراحت. سينوق مينوق بينوق و شينوق. Sérieux، sérieux، sérieux. Non، انا ماشي متزوج، ان شاء الله ان شاء الله بالك. من عام ولا عامين. إن شاء الله. ولا 15 عام بالك ان شاء الله نتزوج. 15 بزاف الشيخ. بصح والله غير بزاف. نهار على قضية لازم. عمر. لا والله نجاوب الناس في الاخر، انا ماشي متزوج، انا ثاني سقسوني بزاف، انا ماشي متزوج، ما خاطب ما والو. ماشي خاطب ياك. بصح 120,000 شيليك وتخطب. من قدام ان شاء الله، لما لا ان شاء الله نتزوج. باينة بلي تزوج تهبلني ولا؟ نديروا دار. قال والله نتزوجوا هكذا. وخطينا من البار. معروض كاع الشعب هاي يجي لك. كاع يجوا، مرحبا بكم. مرحبا بهم ان شاء الله. وتراراراراران ترارارا. ميرسي، يعطيكم الصحة، انا ماشي متزوج. الو الو. لا بغيتي تضحكي تفاجي وتفهمي. الو الو الو. الو. الو الو الو. الو. مع نسيم وخساني.